نفايات العالم المتقدم تتراكم كالجبال، قمامة يفوق وزنها وزن سور الصين العظيم. القارة الآسيوية تخذلهم، لكن إفريقيا مقبرة الزبالة تنقذ الغرب من أزمة النفايات. حكومات إفريقيا تبيع أرضها بالملايين، والضحية هم سكان القارة السمراء، والنتيجة تلوث بيئي مرعب يهدد صحتهم. والأكثر إثارة من يعلن العصيان عليه مواجهة تهديدات الولايات المتحدة. فلذلك مصر تغرق في زبالة الغرب، وتونس من أزمة الملابس المستعملة إلى محاربة بارونات نفاية إيطاليا. فكيف تحولت إفريقيا لمكب نفايات العالم؟ وما الذي يمنعها من التصدي لقمامة الغرب؟ سموم النفايات الإلكترونية. من المهم أن تعلم أن النفايات تعتبر أزمة عالمية تؤرق الدول المتقدمة خاصة، حيث إنها تنتج أكثر من 34% من نفايات العالم أجمع، رغم أنها لا تمثل سوى 16% من سكان عالمنا، بينما تنتج منطقة شرق آسيا والمحيط الهادئ قرابة 23% من النفايات. أما عن منطقة الشرق الأوسط وشمال إفريقيا فهي تعتبر الأقل تأثيرا، بما أنها أنتجت 129 مليون طن فقط سنة 2016. ووفقا لإحدى التقارير فمن المتوقع أن توسع المدن وتزايد عدد السكان سيتسبب في زيادة معدل توليد النفايات إلى حدود 3.4 مليار طن في عام 2050، وهو ما يمثل ارتفاعا بمقدار 70% عن معدل 2016 البالغ 2.01 مليار طن من القمامة. ولعل الصنف الأكثر نموا هو مخلفات الأجهزة الإلكترونية التي فاق وزنها وزن سور الصين العظيم، بحسب تقديرات منتدى نفايات المعدات الكهربائية والإلكترونية. ففي بحثهم وجدوا أن النفايات الإلكترونية وصلت إلى 53.6 مليون طن سنة 2019، بزيادة 21% عن عام 2014. كما ويرجح أن ترتفع أكثر لتصل إلى 74 مليون طن بحلول عام 2030. وفي ظل هذه الأزمة الخانقة، ومع توقف الصين أكبر المستوردين السابقين منذ عام 2000 عن توريد نفايات الأجهزة الكهربائية والإلكترونية، توجهت الأنظار للقارة السمراء إفريقيا لتكون مقبرة نفايات العالم الحديث السامة، التي سرعان ما خلقت فرصة عمل لفقراء المناطق النائية، بحيث صار اليافعون منهم ينبشون فيها بحثا عن المعادن والمواد القيمة المكونة للأجهزة الكهربائية. ونظرا لذلك نددت منظمة الصحة العالمية في العام الفائت بأخطار النفايات الإلكترونية الحادة، محذرة من أثرها الشنيع على صحة الأطفال والمراهقين والنساء الحوامل، الأمر الذي أكدته المجلة الدولية للبحوث البيئية والصحة العامة، إذ أنها نشرت دراسة تشير فيها لزيادة فرص انتشار أمراض السرطان والقلب، بل وحتى تضاعف أعداد الوفيات. فمنذ توافد القمامة إلى إفريقيا ارتفعت مستويات التلوث بشكل قياسي، لحد تلوث الماء والهواء والتراب، ما يهدد صحة الأجيال القادمة. العادات الاستعمارية القديمة. منذ أن حظرت الصين وإندونيسيا ودول أخرى من جنوب آسيا استيراد نفايات العالم حماية لمصالحهم، سارع الغرب إلى تعويض تلك الخسارة عبر تحويل الدول النامية لمكب نفاياتهم. فبالنسبة للدول المتقدمة يكون شحن القمامة إلى تلك البلدان أسهل من معالجتها في بلد المنشأ، خاصة وأن المادة البلاستيك تنتج بشكل أكثر مما يضاهي طاقة تحمل إعادة التدوير. المعلومة التي أكدتها بيانات الأمم المتحدة، بحيث أن إنتاج البلاستيك العالمي بلغ 4 مليون طن عام 2020، معدل إنتاجي كبير يعود الفضل فيه بالأساس للصين وأمريكا وأوروبا الغربية، في حين أن الإنتاج الإفريقي لا يتعدى 5% بحسب إحصائيات 2020. إلا أنه ورغم ذلك فالقارة الإفريقية
هي المورد الأول لنفايات الولايات المتحدة وبعض الدول الأوروبية، فما كان من أثيوبيا والسنغال وغانا ومصر وغيرها من الدول الإفريقية، إلا أن تكون مكب نفايات العالم. لكن هذا فيما يخص مخلفات الأجهزة الإلكترونية والبلاستيك. أما عن الظاهرة الثانية ألا وهي ملابس الغرب المستعملة، فهي قضية أخرى. إذ خلال السنوات الماضية حاولت كينيا ورواندا وأوغندا وتنزانيا حظر استيراد تلك الملابس، لتفاجأ بتهديد صريح من الولايات المتحدة تهدد فيه تلك الدول بحرمانها من الإعفاء الضريبي على صادراتها إلى السوق الأمريكية، ما أرغمها على التراجع عن قرارها ما عدا رواندا التي رفضت الانصياع للأوامر. ومن الممكن أن يفسر ذلك سبب تحول دولة مثل غانا لأكبر سوق للملابس المستعملة، فهي لوحدها تتلقى 15 مليون قطعة من الملابس كل أسبوع. كما وينطبق نفس الأمر على تونس ولو بشكل أقل، ويعود ذلك للسعر الرخيص الذي تقدمه الملابس المستعملة، أو كما يحلو للتونسيين تسميتها بالفريب، فهي بذلك تلقى رواجا كبيرا داخل البلاد التونسية مقابل غضب منتج المنسوجات المحلية أكبر الخاسرين. لكن أيا يكن، فإن أكثر ما أحدث جدلا واسعا بين التونسيين كان قضية النفايات الإيطالية، التي أحدثت ضجة كبيرة صاحبتها تحركات احتجاجية تعبر عن رفضها جعل تونس مزبلة إيطاليا. ففي عام 2020 عقدت الشركة التونسية سوريبلاست بوليماس صفقة تجاوزت قيمتها 5 ملايين يورو مقابل استيراد نحو 280 حاوية من إيطاليا، أي ما يعادل 120 ألف طن من النفايات المنزلية، مخالفة بذلك القانون التونسي الذي يحظر استيراد تلك النفايات، ما حدا بتسريع التحقيقات التي أفضت بمحاكمة 26 مسؤولا، بينهم وزير البيئة السابق مصطفى العلوي، إضافة إلى إيقاف 8 متهمين آخرين، في حين استطاع مدير الشركة منصف نور الدين الفرار من قبضة السلطات. إلا أنه في النهاية وبموجب اتفاق بين تونس وإيطاليا أوائل هذا العام تمت إعادة أغلب الحاويات إلى الأراضي الإيطالية. اقتصاد النفايات. لعلك تتساءل الآن عن سبب تقبل بعض الدول لكونها مكب نفايات الغرب المتقدم، لكنك ستتفاجأ بالإجابة عندما تدرك أن النفايات الإلكترونية مثلا تعتبر فرصة اقتصادية ثمينة لها، فتلك المخلفات تتميز بما تحتويه من معادن نفيسة كالذهب ولو بجرامات بسيطة. وتأكيدا لذلك في عام 2019 قدرت قيمة المواد الخام للنفايات الإلكترونية بإفريقيا بما لا يقل عن 3 مليار دولار. ومما لا يدعو للشك، فقد وفرت تلك المخلفات سبل عيش لفقراء غانا بحوالي 20 ألف موطن شغل جديد، مما يفسر تحقيق غانا لما يقدر ب 268 مليون دولار سنويا فقط من مخلفات تلك القمامة الإلكترونية. لكن إضافة لفرصة تحسين الاقتصاد، فما يسمح أيضا بانتشار النفايات داخل القارة السمراء، فهي ضعف التشريعات التي تسنها الحكومات لتنظيم قطاع النفايات ومنع تفشي التلوث البيئي، بيد أن دولا مثل مصر والكاميرون ونيجيريا فشلت في تنظيم عملية إعادة التدوير، ما حدا بتأخير إفريقيا عن باقي القارات بفارق شاسع، بما أن ما تعيد تدويره من النفايات الإلكترونية والكهربائية لا يتخطى 1%، مقارنة مثلا بقارة آسيا صاحبة أعلى نسبة إعادة تدوير بواقع 11.07%. وعلى أمل أن يتحسن وضع القارة الإفريقية في القريب العاجل، فهي ستبقى مكب نفايات العالم لفترة أخرى، فيما يشبه العادات الاستعمارية القديمة للدول الغربية المتقدمة. برأيك كيف سيكون مستقبل إفريقيا؟ أخبرنا بذلك في قسم التعليقات بعد أن تشترك بالقناة.